صباح الخير الميمات، خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم بصحة وسلامه. وهاد العطلة ان شاء الله تكونوا ترتاحوا شويه. حنا خوتي ما عندناش العطله، عندنا الامتحانات دابا، راه كيمتحنوا حتى وغادي يبداو ثاني 30 شهر 12. دابا 18 هاد الشهر غادي يعطوهم يجلسوا يحفظوا واحد السيمانة باش يستعدوا للامتحانات. ايوا الله يعاون البنيات كاملين، الله ينجح الوليدات كاملين يا ربي. صباحكم مبروك، ونبداو صلاتنا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لهلا يخطيكم عليا خوتي، وكنشكركم بزاف، التعليقات ديالكم زوينة الحمد لله، عمري ما لقيت شي تعليق خايب. الله يعطيكم صحيحتكم، لهلا يخطيكم عليا، وحبوكم في الله كلكم خوتي عزاز وغاليين، ولهلا يخطيكم. بغيت نوضح واحد المتتبعه قالت لي لاحظت عندك كنور. انا اختي كنور اللي لاحظتي عندي في الثلاجة انا مبقاش كنديرها، واخا انا درتها ما كنكثرهاش، وهذاك كنور اختي خالية من المواد الحافظة. وشكرا لك على هذه النقطة، حنا كنتقبلوا اي شيء كيقولوا لنا خوتنا وخواتاتنا، كنستافدوا من بعضياتنا، ما كنتقلقوش. بالعكس انا كيعجبني الانسان اللي لاحظ شي حاجة فيا يقولها ليا. شكرا لكم بزاف، وعلى بركة الله قلت نشارك معكم الغديوه البسيطة ديالي، خيركم في ديوركم. ديما كنقولها لكم، حنا ما كنتكبروا عليكم، ما كنبانوا عليكم ما حتى حاجة، الحمد لله كاع بنات 9 شهور والحمد لله ما كنبانوا على حتى واحد. حنا غير كنشاركوا معكم، كناخذوا افكار، كتاخذوا افكار، كتعجبنا الحاجة كنديروها، مع كتعجبنا كنديرها، عجبتكم الوصفة ديالي كديروها، وحنا غاديين بحال هكاك. والكروسه راه كيف كيقول المثل، الكروسه راه غاده. اليوم غدايا غير انا وبناتي، مولا داري عند دارهم. قلت نشارك معكم الخبز عندي خوتي، ما نكذبش عليكم، الخبز عندي عجناه البارح ودرتو اختي في الفريغو، ومش قلت لكم حطه عندي الظهر كيضرني بزاف. ايوا نطلبوا الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. وغادي ندير معكم المريقه ديالي عندي، وغندير زعلوك. زعلوك اخوتي انا مقرضاه هنايا، صايبتو على حق طريقو، مقطعاه قسطي. ندير ليه هو بعدا اول شي نخليكم ندير فيه التوابل، كل واحد بطريقته كيفاش كيدير. وشكرا لك اختي على هاد النصيحة. انا خوتي درتو بحال هكا، وعندهم هاد الدنجال سبحان الله العظيم فيه الزريعه، وعييت ما نحيد ودغيا كيخسر. المهم اخوتي ندير لقمة معكم في هاد الزعلوك، ندير شوية الزيت، كل واحد وكيفاش طريقته، كل واحد وكيفاش. انا غير بقاو هادو قلت نحيدهم، وشي الاخر حاشاكم رميتو في الزبل. هاي شوية تحميره او بابريكا، شوية تاع الابزار، شوية الدبانه كي كدور دخلت ليا من الحوش. ها كنحل الشراجم ونمشيش ما كنحط لهم ياكلوا كيتجمع الدبان، راه كنعيا ما نشطب. دير شوية الكركم، شوية البزار، شوية الكمون. الكمون ما كثروش حيت كيعطي واحد المذاق ماشي حتى طريقه. انا ما كندويش وكان طريقه السكينجبير. ها نتوما اخوتي ما درتش بزاف. نتمنى يكون الفيديو البارح عجبكم، ولا خدتكم عليا، غير كناخذوا افكار. صافي خوتي درت هذا، غندير الثومه اللي مصايباها انايا. نتوما خوتي عندي الثومه بزاف، دايرها برا عندي هنايا. عندي معلقه عندي في سميتو. البنيات قريبين يجيو، الا باقا الثومه حليتها شوية الباب ديال الشميشه والسقيل. والله العظيم اخوتي لا الثومه درتها غير برا في الشمس. هانتوما درت شوية تاع ربيع، هي المشيشات جايين، سمعتو مشيشات. ها صبروا صبروني جاية، صبروا صبروا، حليت لهم الباب صافي. الباب عندي باب واحد اخر كيخرجني الحوش في الكوزينة، سمعوني وجايين. ها ايوا واش غنديروا؟ ندير شوية تاع الحار، الهريسه وداك، ندير شوية تاع الملح. صافي اخوتي، وغادي ندير واحد نص، ماشي نص، طريقه ديال كيسمعوني مساكن كيجيو شوية تاع الصلصه الطماطم شوية هانتوما. صافي حيت انا كندير الاخرى مطيشه العبار، قلت لكم باقا ما خرجت تقديت داكشي علاش اخوتي كتسمعوا الثقيل. ايوا شوفوا انا مضربه مع هاد رديت الرد الجميلة. فوق البوطه واحد الطريقة ديال نص كويس ديال الماء. صافي باقي كلشي في المضاغيس هانتوما خوتي، نص كويس ديال الماء. صافي غادي نديرو وغادي نغطي الكوميله ديالي على بركة الله. دابا غنجيب كوكوت، هانتوما كوكوت صغير على حساب انا والبنيات. صافي هنا خوتي غادي ندير الزيت، نص كاس تاع الزيت بحال هكا. غادي ندير الدجاج هانتوما خوتي طابت بحال مكسور. وانا خوتي طريقتي في الدجاج غنقول لكم واحد النصيحة، كل واحد وكيفاش طريقته. ملي كتجيبي الدجاج اخوتي تتعرفوا داك الريوق داكشي وداك الزفوريه حاشاكم، كندير عليه الطحين 10 دقائق، كديري الطحين فورص عليه الدجاج عرفتي، وعاد كتعاودي تغسلي وديري الملحة وداكشي والحامض. والله العظيم اخوتي هذاك الطريقة ديال الطحين كتحيد الزفوريه حاشاكم. المهم اخوتي هنا اش عندي في الاقامة، عندي هنا سكنجبير، ضميمه ديال الزعفران، شوية تاع راس الحانوت، كركم لي بزار مليحة. صافي غندير هادشي هنا. انا كنت اللي كنديرها كنحيدها ليا. هنا خوتي غندير الثومه، نخلي هادشي يتقلى بس بالملحه والثومه. عاد خوتي غادي ندير البصله ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما مشيشات، ها الثومه اللي قلت لكم اخوتي حاشكم داك طارو الزبل. شوفي مشيشات، شوف شوف فين كنشر حوايجي، شفتوا شوفي مشيشات. شفتوا شو مساكن يلا كنرسموا الماكلة ديالهم، نخليها تدير شوية عاد نعطيها لهم. دابا خوتي كيفاش تحمر، دابا عاد غادي نضيف البصله. هانتوما عرفتي الشمس ما شاء الله عندنا، راه ما نقول لكمش تبارك الله زوينة. المهم اخوتي غادي نخلي البصله تدير وغادي نرجع معاكم. اخوتي شوفوا كي كتولي داك الدغيميره بحال هكا، بحال هكا تخليوها تقلى مزيان. ها الزعلوك ديالي شوفوا كيجي روعه بهاد الطريقة، جربوه. المهم اخوتي ضبط ليا الكاميرا ضبطات. دابا كندير كاس الماء ونخليه يطيب صافي ونرجع معكم ان شاء الله. درت بطاطا البنات حتى هي كتقلى، غير واحد هادي دايرها خاصة غير السليق، تشوفوا بحال هكا راه غير دايرها القليل والسليق. شوف درت فيها الماء والملحه والخل، تسلق نص سلقه غير تطلع فيها الغليه صافي، وكنحيدها وكنخليها تنشف عاد نقليها. اخوتي دابا شوية كتجي الطريقة ديالي. انا خوتي غادي نحط معكم بسم الله على بركة الله. بنات هادشي اللي كيبغيو هو هادشي خوتي، لا العظيم ما كيبغيو لي هادشي ديال المريقه هذه المفضلة عندهم ياكلوها، لكن شي حاجة اخرى اوهون. هانتوما هادشي اللي كيبغيوه هما، صافي هادشي نخلي الالاء. هنا خوتي غنحط معكم. الزعيليكه اللي كتجي يا سلام سلم. خيركم في ديوركم، حنا غير كنشاركو معكم افكار ديالنا. دابا ندير شوية البطاطا خوتي، هانتوما بطاطا خوتي سلقتها نص سلقه، هانتوما خوتي نتوما. والخبيز ديالي ها هو نجيبو. عجنتو خوتي قلت لكم البارح درت فيه شوية تاع الذرة، ها هو الخبيز ديالي سخنتو في البانيني. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. نتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم، ولا جاكم كيف العادة ما تبخلوش علينا ب les likes ديالكم، تعليقات زوينة. باباكم جا نوض وفتحوا الكراج. نتمنى لكم بخير وعلى خير، والى فيديو اخر باذن الله تعالى.